مرحبا يا عمو. أهلين. أشو ليش قايلون انت؟ نحن بشار الأسد قتلنا. ايوه. نهبنا. أشو نحن بدنا له؟ نحن قاعدين هون. أشو عملنا له؟ نحن بنعبي مي بنشرب هون. أشو نحن عملنا له؟ نحن مالنا ذنب. أشو نحن عملنا له؟ لا بنشرب هون. يا قلبي ليش عم تبكي انت يا عمو؟ بشار نهبنا. قتل بيوتنا. نهبين. ما عندنا شيء نلبس والله العظيم. هدلكم بيوتكم؟ هدين كلي ما عندنا شيء. هون بنشرب مي. بتمطر الدنيا بنقعد عند الجماعة. ايه. نقعد نسهر عندهم. أشو بيهون والله العظيم ولا خلانا نقعد دقيقة بالبيت. هو بشار الأسد واطي طير نسقطه بهالصرماي. والله أكبر الله أكبر والصور الأحرار.